مع حليت الفريجيدار اليوم قابلني هاد المرقاز وقلت ندير لهم به ابن عشاء خفيف مع بطاطا تقرمش وحميص حار. كملوا الاخر باش تكتشفوا واش درت كامل. حبيت نستعمل هذا الطقم من عند BBF Cuisine Chef اللي يجي فيه couscoussière، deux marmites و sauteuse، واللي تقالوا يطيبوا روعه، لازم تدي واحد انتم ثاني. اولا بديت بالبطاطا المقرمشه، قطعتها خشين ملحتها فلفلتها وحطيتها تفور. من جهة خلطت الفرينة مع رشه ملح، كركم، بابريكا وخففتها بالماء، والبطاطا تاعي كي فارت نص طياب غطستها في هذاك الخليط وحطيتها تقلى في الزيت. والمرقاز قلت ندير بيها عجة مرقاز، وواحد اللي يدير عجة بنينه كيما تاعي. حطيته في المقله خليته يطيب ويتقلى مليح، ومن بعد زدت في هذيك المقله البصل مع الفلفل الحار، قليته، زدت الطماطم المقشره مع الثوم، الهريسه، la tomate concentrée وشوية توابل، مرقت بشوية ماء وخليتها تكتك. وهنايا البطاطا تاعي كانت تقلات والمرقاز رجعته la sauce تاعي وخليته يتشرب مليح. من جهة كنت شويت الفلفل باش نديرو حميص، قطعته صغير وحطيته في هاد la marmite الصغيرة، زدت عليه الطماطم المشويه مع الثوم المشوي والزيت وخليته يتقلى. زدت البيض للعجه تاعي مع رشه ملح ورشه معدنوس في الاخير، وختمتها بزوج مطلوعات باش نغمسوا بهم، طيبتهم الله الله وشوفوا لي كيفاش يجي. وهنايا البطاطا كانت واجدة، حطيت سلطة ال betterave مع سلطة خفيفة ظريفة مع الحميص بالزيت زيتون مع شوية بيض مغلي، فرغت العجه وحطيت كل شيء في الصينية مع هريسه بالزيت زيتون. قولوا لي رايكم في عشاء كيما هذا؟ انا بالنسبة لي الدنيا وما فيها. راني خليت لكم صفحة BBF للطلب، وهذا ما كان.